السلام عليكم خوتي، هنيئا للمنتخب المغربي على الأداء اللي عجبني بالضبط، وصراحة كانوا في المستوى. واخا المنتخب ديال بانو خرخر لعبوا اللعيبيه اللي لعبوا في la Coupe d'Afrique، يعني نص الفرقة ديالهم من اللاعبين اللي لعبوا في المونديال ديال 2010 2014. وكبرتوا، ما كاينش حتى حنا كان عندنا نجيبو، حتى حنا كان عندكم النيف وكنتو واثقين من نفسكم، نجيبو لكم السي اشرف حكيمي ولد بلادي واد زمي ديالنا، والسي جياش، سي حكيم الاستاذ، ونجيبو المرابط، ونجيبو الاساتذة الفنانه، ونعطيوكم طريحه ديال بصح. ولكن mi dispiace، نتوما راكم راه شنقريحه تيحكم عليكم حتى نتوما، لو كان ما ربحتوش غادي تاكلوا طريحه من عند العسكر ديالكم. نتوما بحال الحمير وكتقولوا المغرب بلاد ماشي بلاد ديمقراطيه. عاشت المملكة وعاشت الفرقه، وشكرا على الاداء صراحه. vive le Maroc ديما حتى الموت، عاش المغرب.